اهلا وسهلا الاخوات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وصحتكم في احسن خير ان شاء الله. الصراحة غيبه طويلة هذه، شحال هادي ما حطيت شي فيديو، وكنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وليداتكم وعائلاتكم باذن الله. بغيت نشارك مع الاخوات ديالي واحد الخريجه ان شاء الله في المحمديه. مشينا لواحد البلاصة يعني كلينا الحوت، ومن هذا المنبر هذا اولا من هذا الفيديو هذا كنبغي نشكر الاخ محمد وهو والزوجة ديالو، كنبغيو نشكرهم على هذه الخرجه هذه اللي داروا لي. الصراحة الله يجازيهم بالخير ورد لهم في الساعة ديال الخير ان شاء الله. وما ننساش الاخت سبيده حتى هي، كنقول لها شكرا على كل شيء، والله يخلي لك صحيحتك ويخلي لك حتى انت وليداتك ويعطيك ربي ما تمنيتي. وهذا اللي كاين، كنشكرهم بزاف بزاف على حسن الضيافة وعلى الاستقبال وعلى كل شيء، وكنقول لكم شكرا، نرد لكم في الساعة ديال الخير ان شاء الله. ودابا غادي نمشيو للمحمديه باش غادي نتغداو ان شاء الله الحوت، وما نقول لكمش اللذة ديال الحوت كتخرج من البنه ديالو من راسي. هادشي اللي كاين الاخوات ديالو، سمحوا لي على الهضرة لان شحال هادي ما درت المونتاج يعني شي فيديو، تلفت لي الهضرة وتلف لي المونتاج، وكنتمنى تقبلوا مني هذا الفيديو هذا ونخليكم مع الفيديو الى الاخير وفرجه ممتعة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحامي من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. راح عدامي في غراض هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها وغلقت عنوان بالمرحمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من شفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفي يا الغزال فاطمة. امولاتي خدي نفرشو بالشوق لدوك القدام، ونقول لك فاطمة زطمي ياللي داويتي جسمي، عمري بالعز وحكمي ولا تحشمي، ونشوفك يا الباهية قدامي والرقيب بصرو عامي، والحسود في غفلة وانا معاك تحت خيام الليل المخيمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيها الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيها الغزال فاطمة. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من جفاك طال سقامي، كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيها. الصراحة نتمنى يعني نكون ساريتكم معايا. هذا الشارع الكبير ديال المدينة ديال المحمدية، الصراحة مدينة زوينة ومدينة سياحية وفيها البحر يعني زوين. الصراحة اول مرة كنمشي لها، ولكن عجبتني غزاله، وكيف ما كنقولوا حنا الجو ديالها زوين وناسها زوينين. ومرة اخرى كنشكر الاخ محمد هو والزوجة ديالو. دابا ان شاء الله غادي نتغداو بلاصة، واحد البلاصة زوينة يعني كيديروا الحوت فيها زوين. هنايا رحنا جلسنا باش غادي نتغداو. السي محمد راه كياكل شلاضه، قلت له واش معليش الا تبان، قال لي ماشي مشكل. راه كياكل شلاضه سيدي بصحتك وراحتك. وكنقول لك شكرا مرة اخرى انت والزوجة ديالك عتيقه، ورد لكم ان شاء الله ساعة ديال الخير. وكنشكر حتى الاخت زبيده، كنقولها شكرا على كل شيء. الله يخلف عليهم حتى هما مساكن يعني كبروا بيا وفرحوا بيا، وهذا ما كان. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم. الصراحة شحال هادي ما حطيت شي فيديو يقبلوا على المونتاج وعلى الهضرة، شحال هادي ما حطيت شي فيديو يعني راني تلفت. هانتوما تبارك الله الحوت ما نقولكمش ما شاء الله، كيف ما كتعرفوا يعني ملي كيكون البلاصة اللي فيها البحر يعني كيكون الحوت جديد، وكيكون الحوت يعني كيطيب يعني في نهارو، والحمد لله. اللهم ادمها نعمه وحفظها يا ربي من الزوال. وقبلوا على هذا الفيديو هذا ان شاء الله واحد الفيديو واحد اخر الى كتاب غادي نحطو محمديه فيها ما يتشاف، وان شاء الله غادي نشارك معكم من كازا ومن الرباط الى صورت ان شاء الله. الى صورت مازال يعني غادي نتسارى شي شوية. ها انتم تشوفوا الطبلة راها تخوات، داك الحوت كامل كليناه تبارك الله ما شاء الله علينا. ويعني كاين مسكين هاد السيد حتى هو دار لنا هاد العرض هذا. هادشي اللي كاين. وش غادي نقول لكم دابا، مع السلامة الفيديو القادم باذن الله. ومرة اخرى كنشكر الناس اللي استقبلوني، ومع السلامة الاخوات ديالي. كيف نبقى حيار وانتي مسلية روفيا الغزال فاطمة. يطعن ويزيد بالجراح عدامي في غراض هاد الدامي، غير ملكت عقلي بجمالها. وغلقت عنوان.